السلام عليكم، مرحبا بكم معايا وصفة جديدة. اليوم ان شاء الله نقدم لكم حلوة الكاوكاو. مكوناتها بسيطة وكتجي هشيشة كتذوب في الفم. تابعوا معايا طريقها. المقادير: عندي 125 غرام ديال الزبدة، عندي كاس ديال الكاوكاو، عندي كاس ديال السكر، كاس ديال الزيت الطحينة على حسب الخليط، عندي معلقة ديال خميرة الحلوى، وعندي ساشي ديال الفاني. غندير الزبدة مع السكر والفاني غنزيد الساشي ديال الفاني ونخلط مزيان حتى تذوب ليا ديك السكر مع الزبده. غنخلطهم مزيان. دابا غنزيد الزيت وغنخلط مزيان. وغنزيد كاوكاو. انا هنا كاوكاو قليته في الزيت وطحنته، تقدروا تحمروه وتطحنوه، كيبقى لكم الاختيار. دابا غنزيد الطحين، غنبقى نزيد شويه شويه، وغنزيد نص خمارة الحلوى، وغنبقى نزيد في الطحين ونخلط حتى نحصل على القوام اللي بغيت. ما خاصهاش العجينه تجي قاصحه، وما خاصهاش تجي جاريه. ها كيفاش كتجي العجينه ديالي، كتجي على هذا الشكل هذا. وهنا غنبقى نشكل غير بيديا، ما نحتاج لا مرشم لا والو، على هذا الشكل هذا. كنعمل كريات، من بعد كندير على هذا الشكل اللي كتشوفوا في الفيديو، كنبقى نحط في الصينيه. هنا كيبقى لكم الاختيار، بغيتو ديروهم كبارين اولا ديروهم صغارين، حيت كيزيدوا يتنفخوا شويه في الفران. وغنبقى مستمره على هذا الشكل هذا حتى نكمل كاع الحبات. الحلوى انا ذوبت الشكلاط الاسود في حمام مائي،
وكنبقى ناخد الحلوه ديالي ونغطسها في الشكلاط على هذا الشكل هذا اللي كتشوفوا. وعندي شويه كاوكاو هرمشتو وغنبقى نزينه من الفوق. التزيين كيبقى اختياري، وكنبقى نزينه بكاوكاو على هذا الشكل هذا اللي كتشوفوا. حلوه ديالي بعد ما بردات كتجي على هذا الشكل هذا. انا غنقسم معكم وحده باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل، كتجي هشيشه ورطبه رطبه كتذوب في الفم. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتجربوها، ولا عجبكم ما تنساوش تعمروني بلي لايك والاشتراك في القناه. نتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.